السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده في اول حلقه من حلقات تطبيق قوه الاراده في مجال انك تخس. قبل ما اتكلم عن الطرق النفسيه اللي نستخدمها عشان نخس، لازم نتكلم شويه ازاي الخسسان بيحصل. في اكتر من طريقه عشان تخس، يعني متعارف عليهم جامد. يعني زي ايه؟ انك تعمل رجيم، تلتزم بوجبات معينه في اوقات معينه. يعني اكل الصبح رغيف وحته جبنه، الظهر صدر فرخه، بالليل كوبايه زبادي. ده نظام ريجيم كلنا عارفينه وياما عملناه. في الكيتو انك تمتنع عن السكر تماما، واي كربوهيدرات، اي نشويات تمتنع عنها تماما، فبتلاقي وزنك بيحرق جامد. في الصيام المتقطع اللي انا ماشي عليه، انك تلتزم بعدد ساعات معينه ما يقلش عن 16 ساعه مانع السكر تماما عن جسمك. انا شفت الحلقه بتاعت كريم علي بتاعت الصيام المتقطع، عامل على 16 ساعه ويوم كامل اقعد من غير اكل خالص، والحمد لله يعني وزني نزل جامد من 89 كيلو 71 كيلو. ايه الفكره كلها؟ الفكره كلها ان يبقى في فرق في السعرات. إذا انت المفروض جسمك كل يوم بيستهلك عدد يجي 1000 سعره، فانك بتمشي، انك بتتحرك، انك بتروح الشغل، انك بتنام. وانت نايم حتى جسمك بيحرق سعرات ما يقلش مثلا عن 1500 سعر حراري. الجسم لو ما لقاش السعرات دي جايه له عن طريق الاكل اللي انت بتاكله، بيضطر يستخدم الدهون. بيعمل ايه؟ في هرمون اسمه اللايباز بيفرز. الهرمون ده بيدخل الاول على سكر الكبد، عندك الجليكوجين، بياخد منه ايه؟ الطاقه. طب سكر الكبد خلص، بيعمل ايه؟ بيتجه للدهون، فتلاقي وزنك بينزل. كبد الجليكوجين بيسحب ميه، وبتلاقي جسمك بيزيد جامد. فعشان كده اللي بيعمل ريجيم بيلاقي نفسه بيخس بسرعه شديده، لانه اصلا بينزل ميه ما بينزلش دهون. دهون عشان تحرق بتاخد وقت كبير. فبكل بساطه، فانت قدامك ان انت عشان تخس، ان انت بتعمل ريجيم او بتعمل كيتو او بتعمل صيام متقطع. انا هركز شويه على الصيام المتقطع، ده النظام اللي انا ماشي عليه اصلا، واحاول اقول طرق نفسيه تخليك تصبر على الصيام. وبرضه ممكن اتكلم شويه عن حاجات تانية، بس اهم حاجه ان احنا في السلسله دي بنعمل ايه؟ بنتكلم ازاي تتحمل الجوع، ازاي تشبع بسرعه. انا مش هديك علاج سحري عشان تخس، هي الفكره كلها إن الطرق النفسيه اللي هنستخدمها لتحمل الجوع او الحصول على الشبع. في طرق فسيولوجيه برضو، بس انا هركز على الطرق النفسيه واقول كام تقنيه فسيولوجيه كده. زي قوه الاراده، واتكلمت عن تقنيات نفسيه كتير، وذكرت كام تقنيه فسيولوجيه زي التدرب على الالم، وزي انك تاخد بيربيوتيك. النقطة اللي بعدين، ناس كتير بتقول لي ممكن، طب ما انا ممكن ما اعرفش اعمل صيام متقطع، ما استحملش اقعد 16 ساعة من غير اكل. انا على نفسي ابتديت الصيام المتقطع، كنت الاول ببتدي بست ساعات، وبعد كده كتر شوية في الشهر 8 ساعات، 10 ساعات، 12 ساعة، لحد ما وصلت 16 ساعة. وبعد كده في يوم بإذن الله ما باكلش فيه خالص. فدي بتيجي بالتدريج. انت بتحدد نفسك في الاول وقت تقدر ان انت حتى لو ساعة واحدة في اليوم ما تاكلش فيها، لو انت يعني حالتك مستعصية قوي، تتحدى نفسك ان انا مش هاكل الساعه دي. بتكسب باذن الله التحدي، تدخل تزود الوقت. طيب، ايه هو بقى الهدف من ان احنا نعرف ازاي بيحصل ايه الخسسين؟ ان انا ما بمتنع مثلا ايه، يعني زي الدكتور كريم علي قال، بمتنع 16 ساعه عن تناول الطعام. في اول 10 12 ساعه من 16 ساعه دول، اللي بيحصل ان الجسم بيتجه انه ياخد ايه؟ الطاقه من الكبد. الجليكوجين اللي في الكبد، خلاص الجسم فاهم ان انت مش هتدخله طاقه من هنا. ما هو الجسم محتاج طاقه من هنا، لو ما دخلوش طاقه بيتجه لين. ومن الساعه رقم 12 الساعه رقم 16 بعد كده ايه؟ بيتجه لمخازن الدهون، يقعد يحرق يحرق يحرق.
طالما مفيش انسولين وطالما مفيش سكر في الكبد، مفيش جلايكوجين، الجسم يبتدي يحرق دهون. ايه الهدف؟ ودكتور كريم علي برضو قال انت لو اخدت لوزية ساعة الصيام المتقطع، ايه اللي بيحصل لك؟ الحرق بيقف، مفيش حرق، ان الجسم خلاص فاهم الاكل الطاقه هتجيله من هنا فيوقف حرق من هنا. ده بيشيله للطوارئ. الجسم بيعمل ايه؟ دهون. في اسباب نفسيه واسباب عضويه. الاسباب العضويه ان هو بيشيل مخزون للطوارئ. انت بقى بتحط نفسك في حاله الطوارئ زي ما بيقولوا، انت بتقعد فتره كبيره ممتنع عن تناول الطعام، فجسمك بيضطر يحرق. ايه الهدف؟ ان اعرف اللي بيحصل في جسمي والليباز والحرق، سكر الكبد، وان ما اخدش لوزايه. انا زمان عن نفسي كنت بعمل صيام متقطع قبل ما اشوف حلقه كريم علي، كنت بعمل صيام متقطع كتير، بس كنت بخرف بقى، اقعد 12 من غير ساعه من غير اكل، بس اجي كده شويه اقول ايه، شويه عنب مش هيضروا، اقول سندوتش جبنه مش هيعمل حاجه. فطبعا الوزن ما كانش بينزل. انك تعرف اللي بيحصل جواك. ما دكتور كريم علي بيقول ايه، ان اللوزاء اخدتها تبوظ الحرق. انك ان اقرا ان في هرمون اسمه اللايباز، الهرمون ده ما يتفرزش في الجسم الا لما يكون الانسولين موقوف عن الجسم. مفيش انسولين فبتلاقي جسمك بيحرق، بيتحرك، اللايباز بيشتغل ويقعد يكسر في الدهون. انك تعرف النتيجه المترتبه على حاجه انت بتعملها، وتعرف ايه اللي بيحصل جواك بالظبط، ده بيخليك تتحكم في انفعالك، ابقى هادي. يعني في جمله قريتها زمان في كتاب الفسيولوجي بتقول ايه، انفعال الخوف من تعاطي المخدرات يتضمن فهم لإيه؟ لمخاطرها وأضرارها. فانفعال الهدوء حيال الشعور بالجوع، ما أنا أكون هادي ساعة ما أكون جعان، ده بيتضمن إيه؟ بيتضمن فهم للي بيحصل في جسمي ساعة ما أكون جعان، وإن الجوع ده علامة على إن جسمي قاعد يحرق. طالما الجسم بيحرق خلاص استحمل الجوع، ما أنا بإذن الله أوصل لوزن حلو، وبإذن الله القميص يوسع عليا. القميص ده على فكرة كنت جايبه يوم كنت تخين، عشان كده بقى واسع. الحمد لله، وربنا يديم النعمة. بكل بساطة كده انت بتعرف ايه اللي بيحصل جواك. معرفة النتيجة بتجعلنا اكثر تحكم في انفسنا، ودي اصلا نظرية سكينر في الاشتراط الاجرائي، ان معرفة نتيجة اي حاجة او معرفة العائد من اي حاجة بيخليك خلاص بتعمل تصرفات معينة. فدي الفكرة كلها. بنعرف ازاي بنخس، الجسم اللي بيحصل له ساعة ما يجي يخس، وبنعرف الهدف من معرفتنا ازاي نخس، ان احنا بنعرف ان انت بتاخد اي حاجه بتضر الرجيم تمتنع عنها لانك عايز تخس، تبقى اكثر تحكما في نفسك، تبقى هادي ساعه ما انت جعان. دي النقطه الاولى او الحلقه الاولى. الحلقه الجايه ان شاء الله هنتكلم عن ليه بنجوع، ونتكلم شويه عن الجوع النفسي. في الجوع ليه اسباب كتير، اسباب فسيولوجيه واسباب نفسيه. اسباب فسيولوجيه متعلقه بالجسم، في طبعا واحد بيجوع كتير عشان عنده امراض، يعني مثلا يكون عنده نقص سكر في الدم او عنده حاجه في الغدد ويلاقي نفسه بيجوع كتير، ده لازم يروح للدكتور. ما ينفعش معاه نوع من العلاج النفسي. انا بركز اكتر حاجه على العلاج النفسي. التقنيات الفسيولوجيه اللي بقولها تقنيات متاح لنا اي حد يستخدمها، انما في واحد بيجوع كتير قوي ممكن يكون عنده لا قدر الله ديدان. الديدان دي بتاخد الاكل منه، بيدخل الاكل وتقعد تاكله، هو مش فاهم هو بيجوع ليه. فاي حد بيطبق تقنيات اللي هو لو ما جابتش نتيجه عارف انه عنده لا قدر الله مرض في جسمه لازم يروح يتعالج منه. عن اذنكم دلوقتي.